اني من لا متقيدين معي بالحجاب ولا انا قناعة عن نفسي لبس الحجاب. انتم بدكم ياني اشيل مشان مسلسل او فيلم؟ لا والمصحف. شوفي لا يا MC، لحظة. لا ما خرب. لحظة لحظة، لا تكمل. لحظة، خليني بس اكمل لك. هلا هدول الشالوا الحجابات مشان شيء فاضي. هلا بربكم انا جبت لهون فرصة، فرصة، فرصة على اساس سينما ومدري ايش كرمال هيك. والله فيلم، عم بقول لك فيلم سينما سينما، وغير هيك معكم ممثلين. ان شاء الله يكون ببوليوود ولا هوليوود. معكم في ممثلين كمان، مو بس لحالكم، في ممثلين كل مين على دينه الله يعينه. يعني فيلم يعني فيلم ضخم. ما زلت معي فكرة ولا واحد بالمية. مبلغ مبلغ مبلغ. يعني اذا صام 3 ايام الله يغفر لهم بعدين؟ كيف يغفر لهم يا اخي؟ الله غفور رحيم. هلا شوفي قال لك شلون بتبرريها؟ بتحسي انت تبرريها بكل سهولة. شلتي الحجاب قدام الناس، ام سيف شالت الحجاب، تمام؟ بتقولي انه انا مثلا شفت منام، حسيت انه لا انتوا بتضحكوا علي، شو شفت منام ما شفت منام؟ مثلا واحد انه مش العالم مضحكة عندي، لا انا بضحك عليهم على شدة الحجاب يوم وبعدين لبسته يومين. لا لانه بيت استخاره. انسى الناس، عند ربي انا ايش وجهي من وجه ربي انه شلت الحجاب يوم ورجعت حطيته يومين. هذا غفور رحيم. ربنا غفور رحيم ولكنه شديد العقاب لمن عصاه. طيب انا ليش اعصي ربي؟ طيب انت ايش نيتك؟ انا نيتي الحجاب اضل حيطه ماشي. طيب ما اختلفنا، بترجعي هو شهر واحد بدك تشيلي الحجاب. شد الدولار اليوم؟ بلاوي ما بعرف شو صار. 6 6 وفاصلة، يمكن 6 مدري فاصلة 7 فاصلة 7 25 167 ألف تركي. كيف انا من كل عقلك بتحسب على المصاري؟ والله شهر. يا اخي انت شارك لحالك، انا ما بشارك معك كرمال حجاب اشيله، ما بشارك. انت ايش قد حسبت هي؟ ايش قد هي؟ 167 ألف طلع. 75000؟ 167 ألف طلع. مبلغ يعني شهر، خيته شهر. 167. طيب إذا قلنا ضرب 165 ليرة سوري، لأنه 165 على التركي 27 مليون. 27 مليون شهر سوري سيف، 27 مليون محمد بشهر واحد. يلعن ابو المصاري اذا بتخلينا نعمل هيك. ما اختلفنا هلا. طيب معلش هلا جبارة، انت اللي لما دخلنا معك اول التصوير وما اول التصوير انت قلت بنات محجبات ما بعرف ايش ولك تضلوا على حجابكم، وانا قلت لك ليش لك رح اشيله وما بعرف ايش، انت جاي هلا كرمال مصاري هيك عم تحكي؟ يا اختي تسمعي 27 مليون و600 الف. بتجنن 27 مليون، خليه يخسر الموبايل. طيب اسمعي شوفي 27 مليون 600 الف، اذا دفعنا مليونين 600 الف كفارة لكم ضلنا 25 مليون. والله احسن، هذا الراي مزبوط، كفارة ادفعي يعني حتى كفارة كفارة. سبعة. لا يا سيدي فشرت. كفارة ايه بسيط. لا والله ما خرب. يا انسي فكري. لك ما بدي افكر، ما بدي افكر، شو فكري ما فكري. لحظة لحظة هلا ايش قال؟ حسبي الله. لحظة خليني بس احكي هلا ايش قال جيفارا؟ ايش قال؟ عم يحسب بس المصاري. لك انا ما بيهمني المصاري. لحظة انسي المصاري. هون انت في الك صار فيلم، فيلم سينمائي، فيلم سينمائي، عندك فيلم الك. يعني بتحسي هذا تاريخ. لا ما بدي لا شهرة ولا بدي شيء، شو تاريخ وما تاريخ، مش كرمال اشيل حجابي لا ما بشيله. بعدين بتطلع على اليوتيوب. ايوه هذا الصح، بتطلع على اليوتيوب؟ بضل. طيب وبعدها؟ طيب اذا التغى اليوتيوب؟ بجهنم يلتغى. طيب هون انت تكوني بنيتي شيء، عندك صرتي ممثلة انت. ليش ابني هذا الشيء بمعصية الله؟ ما بعصي ربي ابني شيء. انا يا انتوا يا جماعة بتقولوا لي شيلوا الحجاب وصومي. بتصومي 3 ايام. مين عم تكذب على ربك؟ شيلي الحجاب وصومي 3 ايام، ليش الصيام بيكفر عن شيلة الحجاب؟ لا لا تدفعي كفارة كمان، تدفع كفارة. وكمان بيحل انه تعطيني كفارة لي لان انا ما بشتغل. كمان ما بشتغل ابو الليث كمان. كمان عم تتمسخر؟ لا ما عم بتمسخر، شو صار لي بمثل فيها؟ ما عم بنزل، ما عم بشتغل، انا في مصاري الحمد لله، بس انه بحق لي انا انه مثل لحالك، طلع فيني، مثل لحالك، تمام؟ انا ماني مثلي معك، لا انا ولا لا، لا اختي نانو. انا شو بدي اشيل هجا؟ ما انا صاير ما عندي، انا شو ما عندي مشكلة؟ لا انت ما هن بس مشان الحجاب. بعدين اليوم بترفضي ترفضي حالك، تصطفي نتقاسم 75000 انا ونانو. بالله مين قال لك انت اتقاسم معك او بدي امثل معك؟ ما بدك انت كمان؟ لا ما بدي. يعني انتوا اثنين معارضين مو بس هي. لا يا طبعا معارضة. ما اختي رأيها من رأيي، تمام؟ لك يا نسيت، طيب انت ليش ما عندي كثير يعني والله يعني عادي. مثل ما قلت لك انا اهلي ما عندهم مشكلة، بس انا عن قناعة لبس الحجاب وانا بحبه لانه تمام؟ لا ما تقنعني، لا اشيل الحجاب مليون دولار، ولا اشيل الحجاب مليونين دولار، ولا اشيل الحجاب ب 3 ملايين دولار، ولا امثل مع اكبر ممثلين بالدنيا، ولا اعمل فيلمين وثلاثة واربعة. طيب اسمعي، نقطة انتهت. انت همك هلا قول 75 دولار، انت همك مصاري شيء؟ لحظة خلص بس انا باخذهم. لك لحظة لحظة، شو قد انت قلت؟ شو قد قلت؟ 27 مليون سوري. اكثر، احسبهم اكثر كثير. سوري؟ شو 27؟ انا حاسب انا حاسب 25000 دولار. اكثر بكثير. يعني تلاقي 75000. 75. انا بطلع لو قليل. ضرب 6.6 بنقول 450,000 تركي. ضرب 450,000 تركي، شو يعني بتفتحي 3 محلات. طيب ضرب على السوري 165، 74 مليون. الله مين بيجيبها هي؟ 74 مليون شهر. ام سيف بشهر. يعني ليش عم تزوريني؟ هاي الشغل بالاخر، حياتك بدك تشوفيها، بدك تطلعي على مجال تمثيل، بدك تصيري ممثلة. والله اعتبري انت صرتي ممثلة. طيب ما توقعتك لهالدرجة بتعمل كل شيء كرمال المصاري، ماشي؟ يعني انا اول ما دخلت معك بالفريق انت ما كنت هيك نهائيا. طيب لا تطمع. طيب okay okay، لا تعصبي، هدي شوي، لا تعصبي. بدك تفكري فيها انه انت اخذي محل شو اسمه؟ شو اسمه؟ مرته لجودي ديبه. يعني شوفي التمثيل وين موديكي، بجوز هديك تاخذ دور ثاني. شو اسمه؟